السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو راح نديرو تلايق المروحة. راح نستعملو هذا الخيط رقم 16 في اللون الأبيض، يعني الرقم هذا 27/4 باش يكون نفس اللون ونفس السمك تاع الخيط. وراح نحتاجو كروشي رقيق كامل 0.70، وراح نحتاجو مقص. نبداو على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نديرو عقدة البداية، نلويو الخيط على هذا الشكل ونسحبوه. هذه عقدة البداية. دوكا رايحين نديرو سلسلة من 15 غرزة. درنا 15 غرزة، رايحين نضيفو 3 غرز، واحدة 2 3. هذه تعتبر عمود بلفة. دوكا هنايا رايحين نحسبو واحدة، الغرزة الأولى، الثانية، الثالثة، في الرابعة رايحين ندخلو ونديرو عمود بلفة. هذا العمود الأول رايحين نضيفو، يعني نديرو 8 عمود بلفة في نفس الفراغ. وهادوك سلاسل الارتفاع الثلاثة رايحين يعتبرو عمود بلفة، يعني كامل يولو عندنا 9 عمود بلفة. الثالث، هذا الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن. وهذوك 3 سلاسل الارتفاع يعني 9. تحققوا 9. دوك هنايا رايحين نرتفعوا بغرزة واحدة، نروحوا لسلاسل هادوك الاولين اللي درناهم، نخليو سلسلة، نروحوا اللي موراها، ندخلو ونديرو عمود بلفة. نخليو سلسلة، الثانية اللي موراها نديرو عمود بلفة. نزيدو في السلسلة اللي موراها عمود بلفة، يعني في 3 سلاسل الموالية حنزيدو نديرو عمود بلفة، يولي عندنا 4 عمود بلفة. هذا العمود الثاني. نروحو للغرزة الموالية نديرو العمود الثالث، والغرزة الموالية نديرو العمود الرابع. هكا تحصلنا على 4 أعمدة. نرتفعو بغرزة، نحطو الأسفل، نخليو غرزة واحدة، وفي الموالية نزيدو نديرو 4 أعمدة متتالية، يعني هذا العمود الأول. نروحو للغرزة اللي بعدها نديرو عمود ثاني، الغرزة اللي بعدها العمود الثالث، والغرزة اللي بعدها العمود الرابع. عفوا، هذا العمود الرابع. تحصلنا على مجموعة أخرى تاع 4 أعمدة. نرتفع بغرزة، نروحوا لهذوك السلاسل، نخليو غرزة، ننتقلوا اللي بعدها تاني نديرو عمود بلفة. هنا ما نديروش 4 أعمدة، رايحين نزيدو نرتفعوا بغرزة، نخليو غرزة واحدة، ندخلو في الأخيرة ونديرو عمود بلفة. نتحصلوا على هذا الشكل. هادو رايحين نكرروهم يعني في الأدوار القادمة. نرتفعوا دوك 3 غرز اللي يعتبروا عمود بلفة، واحدة 2 3، ونزيدوا الغرزة الرابعة هادية اللي كاينة بين كل عمود وعمود، يعني نرتفعوا ب4 غرز. نقلبوا العمل، رايحين نخلو هذيك الغرزة اللي بين كل عمود وعمود، ندخلو فوق العمود تاني نديرو عمود بلفة. نرتفعوا بغرزة ونزيدو نروحو للعمود الاول من هادوك الربعة. العمود الاول هذا رايحين ندخلو ونديرو عمود بلفة.
دوكا هنا نرتفع بغرزتين فوق هذوك الاربع اعمده، وحده اثنين. دوك نعاودو نوليو فوق هذوك الاربع اعمده، نروحو للعمود الاخير ندخلو فوقو نديرو عمود بلا فوق، نرتفع بغرزه، نروحو لثاني لهذوك الاربع اعمده المواليه، ندخلو فوق العمود الاول نديرو عمود بلا فوق، نرتفع بغرزتين فوق هذوك الاربع اعمده. دايما نديرو في الاولى فوق الاولى عمود، بيناتهم نديرو غرزتين، ونولو العمود الاخير نديرو فوقو عمود بلا فوق. هكذا هكا حين نكرروها كامل طول التلايق تاعنا. دوكا نروحو للمروحه هذه رايحين نخدمو فوقها، نرتفعو دوك بغرزه واحده، ونروحو لهذوك الاعمده التسعه اللي درناهم فوق كل عمود رايحين نديرو عمود بلا فوق. هذا العمود الاول، نروحو للعمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود السادس، العمود السابع، العمود الثامن. هنا بقاو لنا عمودين ندخلو نديرو فوق العمود هذا عمود الثامن، وهنا فوق سلاسل الارتفاع 3 هذوك ندخلو فوق الثالثة ونديرو العمود التاسع. هكذا عندنا 9 أعمدة فوق كل عمود، نتأكدو 9. دوكا هنايا رايحين نرتفعو بغرزة 2 3، هادو يعتبروا عمود بلفة، نقلبو العمل. دوكا هنايا رايحين نديرو فوق كل عمود عمود وبيناتهم غرزة واحدة، يعني نزيد نرتفع بغرزة. دوكا فوق العمود الموالي رايحة ندخل ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نروح للعمود الموالي ندير فوقه عمود بلفة، وكنحسبو لازم يولو عندنا 9 أعمدة بينات كل عمود، بين كل عمود وعمود عندنا غرزة ارتفاع. نكملو حتى الاخير حتى لهنايا. بعد ما كملتهم تحصلت على 9 أعمدة. دوكا رايح نكملو الشكل هذا اللي كنا نخدمو فيه سابقا، نرتفعو بغرزة. دوكا هنا نروحو لهاد الفراغ اللي فوق الاربع أعمدة هادوما، هاد الفراغ فوق تحتو كاين 4 أعمدة، رايحة ندخل تما وندير عمود بلفة، نزيد في نفس الفراغ العمود الثاني، العمود الثالث، والعمود الرابع في نفس الفراغ، نرتفع بغرزة. رايحة ننتقل تاني للفارغ هذا اللي فوق الاربع اعمدة السابقة تاع الدور الاول اللي درناه. هذا العمود الاول، الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، نرتفع بغرزة. دوكا هنايا نروحو نخليو العمود هذا، نروح للعمود الموالي ندخل ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزة، ونروح لهذوك سلاسل الارتفاع 1 2 3، في الثالثة ندخل وندير عمود بلفة، نتحصلو على هذا الشكل. نرتفعو ب3 غرز، نزيدو وحدة هذه اللي تكون بين كل عمود وعمود، نروح للعمود الموالي هذا ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نروح لهذوك الأعمدة الأربعة فوق العمود الأول هدايا رايحة ندير عمود بلفة. دوكا نرتفع بغرزتين ونروح نعاود نولي لهذوك الأربع أعمدة في العمود الرابع ندخل وندير عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نفس الشيء نعاودوه، نروح للعمود الأول من هذوك الأربعة ندخل وندير عمود بلفة،
نرتفع غرزتين، واحدة اثنين، ونروح للعمود الأخير ندير عمود بلفة. رايح نكرر نفس هذه الخطوات. دوك ننتقلوا للمروحة، نرتفع بغرزة، نروح للعمود الأول من هذيك المروحة ندير فوقه عمود بلفة، هذا الدور الثالث. دوك انا في الدور الرابع، هنا رايحين نديرو غرزتين، نرتفع بغرزتين بكل عمود وعمود، ندير عمود في كل عمود بيناتهم نرتفع بغرزتين هكا حتى الاخر، نتاكدوا بلي عندنا 9 اعمده. هنا بالنسبه للمبتدئات ما تنسوش العمود الاخير، لازم تحسبوا الاعمده اللي عندكم باش ما يجيش شكل المروحه معوج. دوكا رايحه نولي هنايا راح نرتفع بثلاث غرز اللي يعتبروا دايما عمود بلفه، واحدة اثنين ثلاثة، نقلبوا العمل. دوكا هنا في هاد الفراغات اللي عندنا، هاد الفراغات في كل فراغ راح ندير 3 عمود بلفه ونسيباري بيناتهم بغرزه واحده. درنا العمود هذا الاول ما يتحسبش، ندخلوا في الفراغ راح ندير العمود الاول، العمود الثاني، والعمود الثالث، نرتفع بغرزه. هنا درت 3 اعمده، نرتفع بغرزه واحده، نروح للفراغ الموالي هذا ندير 3 اعمده بلفه، العمود الاول، العمود الثاني، والعمود الثالث، نرتفع بغرزة ونكرر نفس الشيء في كامل هاد الفراغات. نكمل ونعاود نولي لكم. هنا راني رجعت كملت كامل الفراغات. هنا كيما كنت تشوفوني نوريكم وين يخلص شكل المروحة ولا وين يبدا. هنا تحصلنا على 8 مجموعات، 7 8، عندنا 8 مجموعات من هاد 3 أعمدة. نرتفع بغرزة ونكملون في الفارغ هذا اللي فوق الأربع أعمدة السابقة، رايحة ندير داخله 4 عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نزيد نروح للفارغ الموالي اللي فوق الأربع أعمدة هذوما، ندير تاني 4 عمود بلفة. هذا العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، والعمود الرابع. نرتفع بغرزة، نروح للفارغ الموالي، ندير العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، والعمود الرابع. نرتفع بغرزة، نروح العمود اللي قبل الأخير هذا نديرو فوق عمود بلفة، نرتفع بغرزة واحدة ونروح العمود الأخير نحسبه في الغرزة الثالثة، 1 2 3، ندخلو ونديرو عمود بلفة. انهينا هاد الدور، نرتفع ب3 غرز، نزيدو الغرزة الرابعة اللي تكون بين عمود وعمود، ندخلو في العمود الموالي ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نروح الأعمدة الأربعة في الأول ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين، نروح العمود الأخير من هذوك الأربعة ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نروح للعمود الأول من الأربعة هذوك ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين، العمود الأخير هذا ندير فوقه عمود بلفة. نروحو للمروحة، نرتفع بغرزة،
العمود الاول هذا من هاد 3 ندخل فوقه وندير عمود بلفة. دوكا هنا في الفراغات هادية اللي بين كل الاعمدة هادوك راح ندير عمود بلفة، وبيناتهم راح نرتفع باربع غرز، 1 2 3 4. نروح الفراغ ندير عمود بلفة، نرتفع باربع غرز، 1 2 3 4. نروح الفراغ ندير عمود بلفة، كمل هكا حتى الاخير. هنا الاخير نرتفع باربع غرز، نروحوا للعمود الاول هدايا، يعني هذوك سلاسل الارتفاع. ندخل في الغرزة الثالثة وندير عمود بلفة. هكا كملنا الدور هذا. دوكا نرتفعوا بثلاث غرز يعتبروا عمود بلفة. نزيدو نرتفعوا بخمس غرز، درنا هنا 5 غرز. نروحوا فوق العمود هذا نديروا عمود بلفة، يعني فوق كل عمود راح نديروا عمود بلفة، بيناتهم نديروا 5 غرز ارتفاع. درنا عمود هكا بنفس الشكل هذا. راح نكمل كامل الدور هذا. نكمل حتى لهنا ونعاود نولي لكم. هنا بعد ما كملت رايحه كملنا المروحه. دوكا ننتقلوا هذيك الحاشيه اللي كنا نديروها سابقا. نرتفع بغرزه، نروح في الفراغ اللي فوق الاربع اعمده هذوك السابقه، ندير 4 اعمده، العمود الاول الثاني الثالث العمود الرابع. نرتفع بغرزه، ننتقل للفراغ الموالي، نروح لهذا الفراغ ندير 4 اعمده بلفه، نرتفع بغرزه، نروح للعمود اللي قبل الاخير ندير عمود بلفه، نرتفع بغرزه ونروح لسلاسل الارتفاع في الثالثه ندير عمود بلفه. كملنا الدور هذا. نرتفع باربع غرز ونقلب العمل. نروح للعمود هذا ندير فوقه عمود بلفه، نرتفع بغرزه، نروح لاول عمود من الاربعه هذوك ندير عمود بلفه، نرتفع بغرزتين، نروح للعمود الاخير من هذوك الاربعه ندير عمود بلفه، نرتفع بغرزه. نفس الشيء نكرر في الاعمده الاربعه، عفوا نرتفع دوكا هنا بغرزه. كملت هذه نورمالمون ما نزيدش نعاودها باسكو رانا نكرروا نفس الشيء. دوك نرتفع بغرزه، نروح للعمود الاول هذايا ندير فوقه عمود بلفه. دوكا هنا راح ندير 6 عمود بلفه داخل الفراغ، العمود الثاني العمود الثالث العمود الرابع العمود الخامس والعمود السادس. ننتقل مباشرة للفراغ الموالي بلا ما نديرو حتى سلسلة ارتفاع. راح نزيد ندير 6 أعمدة بلفة، نكمل هكا في كامل الفراغات حتى الاخير. ندير في الفراغ الاخير 6 عمود بلفة، وما نساوش العمود الاخير نديرو فوقه عمود بلفة. هذا هو الشكل ديالهم. راني خليت العمود الفراغ الاخير باش نوريكم كيفاش. قلت لكم ديروا 6 عمود بلفة بشكل عادي، العمود الاول العمود الثاني العمود الثالث العمود الرابع
العمود الخامس، العمود السادس، والعمود الأخير رايحين نحسبو فهاد سلاسل الارتفاع اللي درناهم سابقا. نحسبو الوحدة، اثنين، ثلاثة، ندخلو نديرو عمود بلفة في الغرزة الثالثة. هكا نكونو كملنا الدور هذا. نرتفع دوك 3 غرز، واحدة، اثنين، ثلاثة، نقلبو العمل. دوكا هنايا راح ندير عمود بلفة فوق كل عمود من هاد 6 بهذا الشكل. العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود السادس. دوكا هنا راح نرتفع بغرزة واحدة ونروح ل6 أعمدة الموالية فوق كل عمود. ندير عمود بلفة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود الخامس، والعمود السادس. بين كل مجموعة تاع 6 راح نرتفع بغرزة واحدة ونكمل على نفس الطريقة حتى الأخير. هنا راني كملت كامل المجموعة هادوك. نرتفع بغرزة، نروح للفارغ هذا العمود الأخير، ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع تاني بغرزة واحدة ونكملو نديرو فوق الفارغ. في الفارغ هذاك اللي فوق الأربع أعمدة ندير 4 أعمدة داخلو بلفة واحدة. نرتفع بغرزة، ننتقل الفارغ الموالي لفوق الأربع أعمدة، ندير داخلو 4 أعمدة بلفة. نرتفع بغرزة واحدة، نروح للفارغ اللي ما قبل الأخير ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نروح لسلاسل الارتفاع الثالثة ندير عمود بلفة، نرتفع 4 غرز، واحدة، اثنين، ثلاثة، 4. نقلبو العمل. فوق العمود هذا الأول راح ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزة. العمود الأول من 4 ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين. العمود الأخير من 4 ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزة، ونكرر نفس الشيء في ال4 أعمدة الموالية. نرتفع بغرزة، ننتقل للمروحة. هنا في الفارغ هذا وين درنا 6 أعمدة ومن بعد درنا ارتفعنا بغرزة وزدنا عمود الأخير، داخل هذاك الفارغ راح ندير عمودين بلفة واحدة. هذا العمود الثاني، نرتفع بغرزة ونزيد ندير عمودين في نفس الفارغ هذاك باش نشكلو هاد عفوا نشكلو هاد الصدفة. نرتفع بغرزة، نرتفع ب3 غرز، نروح دوكا لهاد الفارغ نزيد ندير صدفة كيما درناها سابقا. يعني في الفارغ ندير عمود الأول، العمود الثاني، نرتفع بغرزة، نزيد ندير العمود الثالث،
والعمود الرابع في نفس الفراغ. نتحصلوا على هاد الصدفة. نرتفع ب3 غرز بين كل صدفة وصدفة. في الفراغ نكرر نفس الشيء حتى الأخير، حتى هنايا نديرو نفس الشيء، صدفة تاني في هاد الفراغ الأخير. أنا كملت، حنوريكم كيفاش نديرو الأخيرة. نرتفع ب3 غرز، في الفراغ ندير العمود الأول، العمود الثاني، نرتفع بغرزة، نعاودو نوليو لنفس الفراغ، ندير العمود الأول والعمود الثاني، نتحصلوا على هذا الشكل. راح نرتفع ب3 غرز، 1 2 3، نقلبوا العمل. دوكا رايحين ندخلوا في الفراغ هذا، نديروا العمود الاول، العمود الثاني، نرتفعوا بغرزة، نزيدوا نعاودوا نولوا نفس الفراغ، نديروا العمود الاول، العمود الثاني، يعني شكلنا صدفة كيما الدور السابق. دوكا هنا رايحين نرتفعوا بغرزة واحدة، ندخلوا تحت هاد الغرز اللي درناهم من قبل، ندير غرزة حشو ونرتفع بغرزة واحدة. نروح الفراغ الموالي هذا اللي في الصدفة، ندير صدفة واحدة أخرى، عمودين بلفة، نرتفع بغرزة ونزيد عمودين بلفة في نفس الفراغ، نرتفع بغرزة، نروح لهذاك هذوك السلاسل اللي درناهم سابقا، تحتهم ندير غرزة حشو، نرتفع بغرزة، نروح للفراغ اللي في الصدفة، ندير صدفة، عمودين بلفة، نرتفع بغرزة، نزيد ندير عمودين بلفة في نفس الفراغ. نكملوا على هذا الشكل، نكملوا حتى الأخير، حتى لهاد الصدفة. هذه الصدفة الأخيرة في الفراغ ديالها راح ندير عمودين بلفة، غرزة ارتفاع، وعمودين بلفة في نفس الفراغ. نرتفع بغرزة، نروح للفراغ هذا اللي فوق الأربع أعمدة السابقة، ندير فوقهم في هذا الفراغ والفراغ هذا كما كنت تشاهدوا. كملت هنا، درت نفس الطريقة السابقة اللي كنا نخدموا بها. نعاود دوك نولي، ارتفعت ب4 غرز فوق العمود الموالي، ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزة، العمود الأول من الأربعة هادوك ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزتين، ندير عمود بلفة في العمود الآخر من هادوك الأربعة، نرتفع بغرزة، ندير عمود الأول فوق العمود الأول من هادوك الأربعة الموالية، نرتفع بغرزتين وعمود فوق العمود الرابع من هادوك الأعمدة. دوكا رايحين نرتفعوا بغرزة وندخلوا في الصدفة هذه الأولى، قلنا في الفراغ هذا اللي في الصدفة ندير صدفة واحدة أخرى، عمودين بلفة، نرتفع بغرزة ونزيد عمودين بلفة بهذا الشكل. دوكا هنا راح نرتفع بغرزتين، 1 2، نروح وين درنا غرزة حشو هنايا، ندخل وندير غرزة حشو ونرتفع بغرزتين، 1 2، ننتقلوا للفراغ اللي في الصدفة هذه، نديرو صدفة، عمود الأول، عمود الثاني، نرتفع بغرزة، نزيدو نديرو العمود الثالث في نفس الفراغ والعمود الرابع،
نكملو على هذا الشكل، نرتفع بغرزتين، نروحو لهاد الغرزة نديرو غرزة حشو، نرتفع بغرزتين ونديرو صدفة في الفراغ اللي فوق الصدفة، نكملو حتى الاخير. هنا لحقت الصدفة الاخيرة، نكمل ندير الصدفة عمودين بلفة، العمود الاول العمود الثاني، نرتفع بغرزة، العمود الثالث والعمود الرابع في نفس الفراغ. دوكا هنا راح نرتفعوا بثلاث غرز، نقلبوا العمل، راح نديروا صدفة تاني في الفراغ اللي فوق الصدفة هذه، العمود الاول العمود الثاني، نرتفع بغرزة، هنا عفوا نرتفع بغرزتين باش ما تكونش الخدمة مزيرة، نزيدو نديرو عمودين في نفس الفراغ، يعني نكرروا نفس الشيء السابق اللي درناه، برك في الصدفة هذه رايحين نرتفعوا بغرزتين ماشي غرزة واحدة. دوكا هنا راح نرتفع واحدة اثنين ثلاثة أربعة ونروحوا للصدفة الموالية، ندير فوقها صدفة، العمود الأول العمود الثاني، نرتفع بغرزتين، نزيد ندير عمودين في نفس الفراغ، العمود الأول العمود الثاني، ونرتفع بأربع غرز، واحدة اثنين عفوا اثنين ثلاثة أربعة، نكملو بنفس الطريقة، صدفة فوق كل صدفة فيهم غرزتين، وبين كل صدفة وصدفة نرتفع بأربع غرز. هنا كملت حتى الصدفة الأخيرة، ونكمل الحاشية هذيك اللي كنا نخدموها، نرتفع بغرزة وندخل ندير 4 أعمدة في الفراغ، نرتفع بغرزة، نروح الفراغ الموالي ندير فوقه داخله 4 أعمدة، نرتفع بغرزة، نروح الفراغ ديال العمود ما قبل الأخير ندير عمود فوقه، ونرتفع بغرزة، نروحو لسلاسل الارتفاع في الثالثة ندير عمود بلفة، نرتفع بأربع غرز، نقلب العمل، فوق العمود الأول ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نروح فوق العمود الأول من هذوك الأربعة ندير عمود، نرتفع بغرزتين، نروح العمود الرابع ندير فوقه عمود بلفة، نرتفع بغرزة، نكرر نفس الشيء، عمود بلفة فوق العمود الأول من الأربعة، غرزتين ارتفاع وعمود بلفة في العمود الرابع، نرتفع بغرزة. دوكا رايحين تاني نشكلو صدفة فوق كل صدفة، العمود الأول العمود الثاني، نرتفع بغرزتين، نزيدو نديرو عمودين في نفس الفراغ، العمود الأول والعمود الثاني. دوكا هنا رايحين نرتفعو بثلاث غرز، واحدة اثنين ثلاثة ولا أربعة، هنا بدلت برك الطريقة، رايحين نعاودو نفس الشكل اللي درناه سابقا، نقدروا نديرو غرزة عمودين عفوا غرزتين ونوصلوها تحت هذيك السلاسل اللي درناهم من قبل بغرزة حشو، ونزيدو نرتفعو بغرزتين، لكن هنا فضلت ندير 4 غرز، يعني دوك نوريكم طريقة واحدة أخرى كيما راكم تشاهدوا. نديرو صدفة فوق كل صدفة وبيناتهم نديرو نرتفعو بأربع غرز، نكملو هكا حتى الأخير، وراح نولي لكم الدور الأخير كيفاش راح يكون. أنا بعد ما كملت راح نرتفع عفوا هذه الأخيرة ارتفعت بأربع غرز، ندخل ندير الصدفة الأخيرة، عمود الأول عمود الثاني،
نرتفع بسلسلتين، نزيد ندير عمودين في نفس الفراغ، العمود الأول العمود الثاني. هنا كنا كملنا الدور هذا. دوكا نديرو الدور الاخير، رايحين نرجعو هنايا ما رايحينش نديرو نرتفعو بثلاث غرز، الاولى الثانيه الثالثه، ونقلبوا العمل، عفوا نقلبوا العمل ديالنا. هنايا ما رايحينش نديرو ما راناش رايحين نديرو صدفه، رايحين نديرو عمود بلفه فوق هذيك في الفراغ ديال في الصدفه، نرتفعوا بثلاث غرز، ورايحين نديرو نعاودو نولو العمود هذاك ندخلو هنا بهذا الشكل ونديرو منزلقه. هذه تتسمى غرزه بيكو. نزيدو ندخلو في نفس الفراغ ونديرو عمود بلفه، نرتفعوا بثلاث غرز، واحدة اثنين ثلاثة، نروحو فوق هذاك العمود ندخلو بهذا الشكل، نسحبو الخيط نديرو منزلقه، درنا غرزة بيكو الثانية، نزيدو نديرو العمود الثالث، نرتفعو بثلاث غرز، ندخلو فوق العمود اللي درناه ونديرو منزلقه. هذه غرزة البيكو الثالثة، درنا 3 اعمدة فوقهم غرزة بيكو. دوكا نزيدو في نفس الفراغ نديرو العمود الرابع، لكن ما نديروش فيه غرزة بيكو، رايحين نرتفعو بثلاث غرز، واحدة اثنين ثلاثة. دوكا هنا واش راح نديرو، رايحين نولو للدور اللي غير قبل هذا الاول تاع ماشي اللي درناه قبل هذا، اللي قبله عفوا. هنايا كما شاهدتوا درت غرزة حشو وارتفعت بثلاث غرز باش نشكلوا هاد نديرو هاد الشكل كما درناه من التحت. نروحو للصدفه نديرو عمود بلفه، نرتفعو بثلاث غرز، نروحو فوق العمود نسحبو الخيط نديرو منزلقه نشكلو غرزة بيكو، نزيدو العمود الثاني نديرو فوقو غرزة بيكو، العمود الثالث ونديرو فوقو غرزة بيكو، نديرو غرزة بيكو. دوكا نزيدو العمود الرابع ما نديروش فوقو غرزة بيكو، نتحصلوا على هذا الشكل. دوكا رايحين نرتفعوا بثلاث غرز ونغلقوا هذوك زوج اسطر اللي درناهم من قبل تاع السلاسل، وهكا نكونوا كملنا المروحه ديالنا. نرتفعوا بغرزه، هذا هو الشكل ديالهم. رايحين نرتفعوا بغرزه واحده، نروحوا للفراغ هذاك اللي فوق الاربع اعمده نديروا اربع عمود بلفه، العمود الثاني العمود الثالث العمود الرابع، نرتفعوا بغرزه، نروحوا للفراغ الموالي هذا نديروا فيه 4 عمود بلفه، اول ثاني ثالث والرابع، نرتفعوا بغرزه، نرتفعوا بغرزة، نروحوا للسلاسل الارتفاع في الثالثة نديروا عمود بلفة. رايحين ننهيو الفيديو هذه هنايا، رايحة في الفيديو الموالي ان شاء الله نوريكم كيفاش نوصلوا كل مروحة بمروحة. ان شاء الله يكون الفيديو هذا مفهوم وينال اعجابكم، وان شاء الله تجربوا هاد التلايق وتنجحوا فيهم، وهذا هو الشكل تاعهم كيفاش يكون. هاد التلايق يجوا بزاف شابين، تقدروا ديروا لهم الحاشيه كيما راني دايرتها هنا، تقدروا تزيدوا لهم تاني العقاش. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي جيم وتشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهذا هو التلايق بعد ما درت لهم القماش. هادو لي نابخون اللي يجوا معاهم راح نخلي لكم الفيديو تاعهم في صندوق الوصف اللي حبيت تخدمهم.
سلام.